أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله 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 على قلبك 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 بإذن الله على قلبك بإذن الله على قلبك بإذن الله على قلبك بإذن الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين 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 ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله
ألا بذكر الله تطمئن القلوب الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب ألا بذكر الله تطمئن القلوب الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب ألا بذكر الله تطمئن القلوب ألا بذكر الله تطمئن القلوب الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب ألا بذكر الله تطمئن القلوب ألا بذكر الله تطمئن القلوب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب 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 فإنها من تقوى القلوب. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور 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 ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها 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 أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها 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 أفلا يتدبرون القرآن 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 أم على قلوب أقفالها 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 بسم الله الرحمن الرحيم اللهم أبطل كل سير في القلب اللهم أبطل كل سير في القلوب اللهم أبطل كل سهر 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 في القلوب بسم الله يبتل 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 كل سهر في القلوب اللهم أبطل كل سهر في القلوب اللهم أبطل كل سهر في القلب اللهم أبطل كل سهر في القلب اللهم أبطل كل سهر في القلب اللهم فك كل سهر في القلب اللهم فك كل سهر معقدة في القلب اللهم فك كل سهر وعقدة في القلب اللهم فك كل عقدة اللهم فك كل عقدة اللهم فك كل عقدة اللهم فك كل سهر وعقدة في القلب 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 قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة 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 ये मेरे साथ आप मिलके पढ़े वाहलुल उक़दा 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 रब्बि शरह ली सदरी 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 या अल्लाह खोल दे इनके सीने को रब्बि शरह ली सदरी रब्बि शरह ली सदरी रब्बि शरह ली सदरी। ये आम औकात में भी आप चलते फिरते उठते बैठते कसरत से ये आप
आयत मुबारका पढ़ते रहा करें। रब्बि शरह ली सदरी, रब्बि शरह ली सदरी, रब्बि शरह ली सदरी, रब्बि शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दह, रब्बि शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दह, रब्बि शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दह वहलुल उक़दह वहलुल उक़दह वहलुल उक़दह वहलुल उक़दह वहलुल उक़दह वहलुल उक़दह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वइज़ा ज़ुकिरल्लाहु वहदहु इश्मअज़्ज़त क़ुलूबुल्लज़ीना ला युमिनूना बिल आख़िरह वइज़ा ज़ुकिरल्लज़ीना मिन दूनिही इज़ा हुम यस्तबशिरून। वइज़ा ज़ुकिरल्लाहु वहदहु इश्मअज़्ज़त क़ुलूबुल्लज़ीना ला युमिनूना बिल आख़िरह वइज़ा ज़ुकिरल्लाहु वहदहु इश्मअज़्ज़त क़ुलूबुल्लज़ीना ला युमिनूना बिल आख़िरह वइज़ा ذكرallahu وحده اشمأزت قلوب الذين وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم وعافيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم وعافيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم وعافيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم وعافيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم وعافيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم وعافيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم وعافيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم وعافيكم.